هجومية كما انه سجلوا لنا 22، ماشي حاجه. حنا اللي ما سجلناش بزاف، سجل 15 هدف وضيعنا واش ضيعنا. وتعرف كي تضيع، الحارس تاعهم خدا confiance. حنا شكينا شوية في امكانياتنا، حتى les arrières تاعنا اليوم parce que باش pour faire douter ال gardien هذا il fallait marquer من 9 mètres، parce que يلعبوا لنا 6-0 6-0، لازم les arrières يماركيو. Malheureusement اليوم les arrières ما داروش كيما لازم. ومن بعد نشوف les statistiques. على كل حال d'une manière générale عطينا بزاف وما تقدرش تربح مباراة تراطيها. Coach، على الدكة، طمنا على صحتك وصحتك. لا غير هي بعد مباراة تاع قطر وقع لي شوية كي نوض الصباح ما قدرتش نوقف، يعني beaucoup de vertiges ودوخه قعدت لي، تقدر تقول حتى اليوم مازالت شويه. ان شاء الله غدوه ولا غير غدوه ان شاء الله تزيد تحسن، parce que اليوم انا نظن خسارة قاسية شوية لانه ما لعبناش مليح، خصوص في الهجوم. درنا عده اخطاء في الهجوم، ضيعنا عده كور. مباراة انتهت فرق 7، حنايا سجلنا 15 هدف. 15 هدف ما تقدرش تفوز المباراة. سجلوا لنا 22. نقدر نقول في الدفاع درنا اخطاء، بصح 22 هدف مقبول. الان قبل المباراة قلت لهم باللي نربحوا demi-finale، نربحوا رانا demi-finale، نخسروا رانا demi-finale. وشنو صعبناها شوية على روحتينا. دوك باش نقدروا نفوزوا على فريق كيما هذا التركيز يكون احسن، لان الاخطاء الفنية اللي درناها والتضييع اللي ضيعنا ما يخليكش تربح مباراة كيما هذه بهذا المستوى. لازم نساو النتيجه، نكارديو غير الاخطاء اللي درناها باش ما تعاودوهاش، وهذا هو.